حبايبي من مطبخ رندا. احنا النهارده هنتعلم نعمل الباستا فلورا او المبروشه. دي من الحاجات الحلوه الخفيفه اللي تعجب الاطفال وتعجب الكبار. احنا معانا كوبايه الا ربع سكر، ربع كوبايه زيت، معايا 3 كوبايات دقيق مخبوزات او دقيق حلويات اي نوع، معايا بيكنج باودر، معايا 3 بيضات، معايا صابع زبده اللي هو نص كوبايه زبده حراره الغرفه طري، ما احناش عايزين نسيحه في الميكروويف ولا عايزينه جامد، ومعايا فانيليا. احنا هناخد الاول الزبده، كوبايه الا ربع سكر، هنحط ربع كوبايه زيت، ويفضل يكون زيت ذرة، نضربها لغايه ما يبقى القوام كريمي زي البيتيفور بالظبط. بس واحدة واحدة. يفضل نضيف الفانيليا مع البيض، ونحط نص معلقة، هننخل الدقيق عشان نكون متأكدين ان الدقيق مفيهوش اي رواسب، وبعدين التانية. اول كوباية بس هنعملها بالمضرب، بعد كده هنقلب بقية المقدار بمعلقة. كده خلاص احنا مش عايزين المضرب تاني. هنضيف الكوباية التانية، قبل ما نضيف الكوبايه التانية هنضيف نص معلقه صغيره بيكنج باودر.
عجينة الباستا فلورا بتبقى ناعمة زي البيتيفور. كده هنضيف الكوباية الثالثة، وكده نبقى خلصنا كل المقادير بتاعتنا. دلوقتي هنقلب الخليط كله مع بعض، وانتي بتعجنيها هتحسي في ايديكي عجينة بسكوت، مش زي عجينة الكيك الطرية، بس هي عجينة بسكوت، عجينة بيتيفور، حاجة كده هشة وخفيفة. لازم نخلط المقادير كلها كويس عشان ما يكونش فيه دقيق مش مندمج مع الخليط. كده الخليط كله اندمج. نكون مجهزين صينية مدهونة بزبدة او زيت ذرة. انا جبت الصينية بتاعتي ودهنتها بالزبدة، جهزتها. الخطوة اللي بعد كده هناخد حتة من العجينة بتاعتنا دي وهنشيلها في الفريزر، تقريبا ربع الكمية. هنشيلها في الفريزر لمدة 10 دقايق او ربع ساعة بالكتير. انا خدت الحتة دي كده هشيلها في الفريزر، والباقي هحطه في الصينية بتاعتي. دي هنشيلها في كيس في الفريزر لان احنا عايزينها تجمد شوية عشان هنزوق بيها من فوق. دي نفردها كويس هنا. نشيل دي في كيس في الفريزر. شلنا ربع العجينة في الفريزر وبقية العجينة فردناها في الصينية، ولازم نغرزها كده شوية بالشوكة عشان مش عايزينها تعلى قوي وتبقى زي الكيك. احنا بس عايزينها كده ايه، نغرزها بس كده شوية بالشوكة، وهنغطيها ونسيبها الربع ساعة لحد ما نطلع العجينة التانية من الفريزر. هنغطيها ونسيبها ربع ساعة لحد ما نطلع اللي في الفريزر ونرجع لكم. في الحالة دي بنجهز اي نوع مربى تحبوه، مربى مشمش او فراولة، اي نوع مربى مفضل بنحضره عشان هندهن بيه الوش بعد شوية. دلوقتي العجينة بتاعنا بعد ما ارتاحت وطلعنا بقية العجينة التانية من الفريزر، حضرنا المربى اللي احنا بنحبها. اي مربى عندك انت بتفضليها ادهني بيها الوش.
توزعيها كويس على وش الباستا عشان تبقى طعمها حلو، لان المربى بتديها مذاق حلو. كده كلها اتكست. هنعمل ايه بقى الخطوة اللي بعد كده؟ هنبشر العجينة اللي احنا ركناها، هنبشرها فوق الباستا. لسه مخلصناش، لازم نخلص الكمية دي. في الوقت ده هنجهز الفرن. هنسخن الفرن على درجة حرارة 360 بالفahrenheit او بالدرجة المئوية زي ما بتسوي الكيك، على درجة الحرارة بتاعة الكيك. ولعي الفرن وخليه يسخن، ما تحطيهاش والفرن بارد. كده شرناها نوزعها عشان ما تبقاش مكلكعة. وندخلها الفرن، الفرن يكون سخن. دلوقتي سخنا الفرن على درجة حرارة 360 او لو بالدرجة المئوية يبقى على درجة الحرارة اللي بتسوي بيها الكيكة في البيت. دلوقتي الفرن سخن وهنحطها على الشبكة اللي في نص الفرن، ما تكونش فوق ولا تحت عند الارض. هنطلعها ونوريها لكم لما تستوي. ودلوقتي الباستا فلورا بتاعتنا استوت وخدت لون ذهبي. طلعناها من الفرن، اخدت تقريبا 40 دقيقة، من 35 ل 40 دقيقة. احنا طلعناها من الفرن، هنسيبها تبرد ونقطعها ونوريها لكم. وده شكل الباستا فلورا بتاعتنا بعد ما بردت وجاهزة على ان هي تتقطع. ريحتها روعة وشكلها زي البسكوت والبيتيفور، هشة جدا وتنفع في الفطار، تنفع زي سناكس للولاد. ان شاء الله تعجبكم، جربوها وقولوا لي رأيكم، وما تنسوش سبسكرايب ولايك وشير لو عجبكم الفيديو.